راهو ينجم يكون ال local ياسر طياره، نجم تكون البلاصة ياسر حلوه، mais مادامو ما يلقاش وين يقف يتعطل. تلقاها ساعات تلقى فما local بتاع حاجة تقول على l'autoroute، تقول مش normal. ما نمشيوش لبعيد، واحدة اسمها KFC حلت في شيره بتاع ال banlieue sud على بلاصة بعد اللي الناس الكل تشوف فيها. KFC حل على ال GP1، اما ما بيناته هو وال GP1 فما زوز كياسات وفوسي، معناتها الكرهبه لازمها باش توصل تشوف ال KFC من بعيد، اما ما تنجم تدخل تقف قدامها، معناتها لازمها تعمل demi-tour ولازمها تعمل tournée كبير باش توصل لها. Eh ben عام ونص و KFC من بعد سكر. donc ما يلزمش، أما مش معناتها يكفي لانك انت عندك produit طياره، والا يكفي لانك انت عندك اسم، والا اللي تحب انت. راهو مادام انت ما عندكش بلاصة وين يقف قدام الحريف ويبدا مرتاح، راهو مش باش يقف لك وراهو ما عادش باش يجيك.